ازيكم؟ الظروف ممكن تجمعك بشريك حياتك في الشغل، تقربوا من بعض وتحبوا بعض، وأيام الشغل اللي ساعات بننزلها بالعافية بتبقى على قلبك زي العسل. بس في الأساس انتوا لازم تتعاملوا في سياق مهني برضو، وسواء الموضوع مشي كويس أو لأ فانت كده كده في أصعب أنواع العلاقات. أنا مريم أبو الفتوح، وده برنامج في الشغل من مسارات. اولا كده لازم تبقوا عارفين ان في شركات اصلا مش بتسمح بده، حاجه غريبه مش كده؟ وكمان بتعلن ده من اول يوم، ان مش هينفع 2 من الموظفين بتوعهم يتجوزوا وهم في نفس الشركه او نفس الاداره او نفس المشروع. وساعتها الحلول بتختلف حسب الشركه نفسها. شركه بتطلب من طرف من الطرفين يستقيل او على الاقل ينقل اداره تانية، وفي نوع من الشركات مش بتعلن ومش بتعترض، بس هي بتفضل انه ما يكونش فيه 2 متجوزين بين الموظفين. بس فرضاً إن شركتك عارفة ومرحبة، تعمل إيه؟ أولاً تحافظ على سرية العلاقة لحد ما تعلن الارتباط الرسمي، أو قلل عدد اللي يعرفوا على قد ما تقدر. ومش محتاجة أقولك إنكم لازم تتعاملوا في الشغل كزمايل بكل الأشكال المهنية الممكنة، وتتفقوا على ده من الأول. سؤال مختلف بقى شوية، إيه اللي يخليك ترفض الارتباط بحد معاك في الشغل؟ أنا هقولك. أولاً هيبقى في شوية نقاشات حادة بينكم، هتبدأ في البيت وهتكمل في العربية، وبالتالي هتوصل للشغل. وأظن دي مش حاجة لطيفة خالص، والعكس صحيح. يعني ممكن مشاكل الشغل تسيطر على بيتكم وما تبقوش عارفين تفصلوا، وده مع الوقت ممكن يخسركم العلاقة والشغل. طب السؤال الأهم، فين المساحة الشخصية؟ يعني لما تشوف شريك حياتك في البيت وفي الشغل، فين الوقت اللي مش هتشوفه فيه؟ وعلى فكرة ده مطلوب ومش غلط، ده أصلاً من أسباب نجاح العلاقات. وأخيراً المثل بيقول لا تضع البيت كله في سلة واحدة. طب ليه؟ طبعاً كلنا شايفين اللي بيحصل حوالينا، يعني الشركة دي لو لا قدر الله قفلت الصبح، فمصادر دخل البيت كلها هتبقى وقفت تماماً وفجأة، والبيت بقى فيه 2 عندهم مشاكل مادية و2 بيدوروا على شغل. بص، الموضوع حساس جدا ومحتاج طرفين عارفين وواعيين ومستعدين يشتغلوا على علاقتهم الشخصية والمهنية طول الوقت، لأن الموضوع ممكن يبوظ علاقات أو يتسبب في مشاكل في الشغل. بس لو خدت الخطوة دي أو قررت تاخدها، خلي بالك إنك محتاج تراجع كل اللي فات ده كويس قوي مع نفسك ومع شريكك. وما تنسوش تقولوا لنا في الكومنتس تجاربكم مع الارتباط بحد من الشغل، ونتقابل الحلقة الجاية.